لا من بالي انا لا كنت نعرف نشطح، كنت جايبتها. نسيت كاع روحي. ولكن يشطحوا بالعقل هما اللي يخرجوا شباب، صاير يشطحوا بالعقل يخرجوا شباب. صح، هذا خرج شباب. يعني عيط الفتاح دليلة مهبولة، شوفوا واش قالت لي الفتاح. هنا جا الفتاح. جا الفتاح. خربنا له فتاح، on dirait pas كاع سنع بالك. شوفوا مليحة، الناس كامل يشطحوا، انا وفتاح نتمعشقوا ونتخابروا ونقصروا آلات بيقولوا ايه. Raconte-moi, c'est vrai ou pas? Notre histoire est finie bébé à cause de moi. Je suis resté ici, ne m'en veux pas. هاي bon، البارح ما بارطاجيت لكمش كامل العرس parce que فيه 4 heures déjà، flash disque واحد برك فيه 4 سوايع، alors là الاخرين كامل. Donc je préfère la prochaine fois نتريهم bien، ندير montage vidéo، ندير لكم des ندير لكم هكا فايش شابين خفاف تقدروا تفهموا شوية باش تشوفوني هكا نمشي برك باش نمشي. Mais sinon top، عجبوني. عباك la première fois نشوف فيديو تاع عرسي، imaginez راني بالطفل وليدي وقريب يقفل عام وانايا la première fois نشوف les vidéos تاع عرسي اللي دار حاله. هذه اخر ما انتجته ميني، هذه هي. Au passage، la crème volumineuse تاع la fois passée بزاف كنتو تسقسوني عليها، هذيك اللي تنفخ les joues، parce que كاين بزاف اللي ما يحملوش الفيلر والبوتوكس وهاد الحوايج، ils sont contre هاد les produits chimiques. Donc انا وحده ما نحبش نخلط في وجهي ب les produits chimiques، زعما هنايا وهنا ما نحبش كامل. Par contre شوفوا هاد la crème، شفتوا les joues تاعي كيفاش يتنفخوا؟ Elle est très très efficace. Donc c'est une crème volumineuse تنفخ à base de karité. وحبيت نعاود نفكركم برك ب la promo بلي مازالت en promotion، واللي يسقسوني عليها دوك نعاود نخليكم la page ولا le lien هنا. هذه هي le secret تاع les Africains اللي يحبوا ينفخوا فيها. عفايس فيهم ولا genre عفسه bio تنفخ لكم عفايس في ال corps تاعكم. Donc voilà، je vous conseille. Déjà دايرة حاله في le marché، يهضروا عليها pas mal de personnes، و même كي سيتها انا سيتها beaucoup plus في les joues تاعي. Voilà، شتو voilà، j'adore. بصحتكم. دوك نخليكم quelques avant après وتشوفوا. Voilà la promo تقول تشرو وحده ب 280 الف، تشرو زوج يعطوكم وحده باطل، تشرو ثلاثة يعطوكم اربعة باطل. Donc voilà، هذه هي la promotion ديالهم. باش تكومونديو c'est facile، يا تكومونديو par lien يا تكومونديو par Instagram par message. Donc voilà، بصحتكم d'avance.